يا بعد راسي جفنشي. يا هلا فيكم والله. اخ اخ يا ولد، حرقوني حرق. يا هلا فيكم والله يا اخوان. ارحب الشحي ارحب ارحب الشحي يا تاج راسي. يا الله يا الله، والله اني توني ماكل، ما ننسى وقفاتك يا عمي يا تاج راسي والله. بس بالله قوة تكبيس يا رجال. قوة تكبيس يا رجال. ارحم مجيد. هلا فيكم والله. والله السماعة عندي بس مالي خلق اشغل الحين. والله يبثوث النهار افضل يا اخي، بس يا اخي الليل فيها غزارة يعني. الليل فيه غزارة يعني، خلينا نكون دقيقة دقيقة دقيقة. هذا اللي تغلط علينا. هلا. أهلين. بس تغلطين علينا. كيف؟ يقولون انك تغلطين علينا ما ادري ايش. متى غلط عليك؟ أنا جاية أتفاهم معاك. انت على اي اساس تتفاهمين معي؟ ركن خلنا أنا بالهداوة. حلو؟ بالهداوة. تفضلي. يعني بدون ما أنا ما باخذ يعني بصراخ وضرابة وسب ما سب. تفضلي، أنا مش تفضلي. أنا ما مو من هالنوع. أوكي؟ وليتك تكون مثل الشيء معايا. حلو؟ تفضلي. أنا ما كنت موجودة أمس يعني. إيه، بس وش أنا المشكلة؟ سمعت كلام وايد، كلام وايد، وأنا البنت ما أرضى عليها. أنت تعرفين غلطت في أنت- شرفها، أنت غلطت في شرفها. ركن قو والله العظيم. والله العظيم بعدين انتم يعني كيف انت ما قلت ان هي عندك في السناب وان هي كلمتك وان ما ادري كيف انا جاني كلمتني وتقول لي بدعمك وبعدين اسحب عادي، شو المشكلة يعني؟ لا مش اي حد يضيفك على اساس انه بتكون هي. انا وايد يضيفوني على اساس انه الداعم فلان، بس انا ما اصدقهم. طيب انت الحين وش المطلوب يعني؟ كيف يعني؟ هاي بنت بلادي. طيب انتم الحين ايش تبون يعني؟ انت الحين يوم حد عندك داعم ويغلطون عليه انت ما بتدافع عنه، خاصة اذا في شرف يعني. ما حد جاب طاري شرفها، وش قلنا بشرفها احنا؟ لا انا اللي سمعت انك انت تكلمت بشرف البنت. غير صحيح. بعدين ابغاها تحلف بالله العلي العظيم، اذا حلفت انها مو هي اللي جت وقالت راح ادعمك اليوم وسحبت، اذا يعني حلفت اذا زين، واذا وايدين يدخلون عندي يقولون بيدعمون. لا لا هي ما هي. يدعمون، ما زعلت شيء ما شوف بقول يزعل. لك حاجة، انت الحين ايش تبون يعني؟ ايش تبون؟ تبونها تجي انا ما تدعمكم؟ لا انا ما اريد حد يدعمني، بس انا اذا بنت بلادي زين وخيرها سابقنها يعني خيرها على الكل. زين، عليكم وقاعدة أنتم بس. تدعم عيال بلادها وترفع عيال بلادها وما خيرها تقصر مع عليكم احد. كيف ما أنتم. أنا ما تباني لها خير انا؟ علي. أول كيف ما شيء تباني ترى انا؟ اسمعيني. انا ما لها خير علي، وتخسى يكون لها خير علي. اذا هي لا ترقط تقول عليكم زي تخسى، الدجاج، هي ما أنا ماني غلطت شغل عليك، ترى هي ما غلطت، هي فقط داعمه، يعني لا تدخل بثوث، لا تدخل عاد قصات، أنت اللي لا عندي يت عاد. لا يت وغلطت عليك ولا اي شيء. انت الحين وش تبون؟ الحين وش تبون؟ تبون تجي انا تدعمكم؟ لا، نبى اعتذار. اعتذر لها بالجزمه والله. لا لا، ركن، انا شو قلت لك؟ بتكلم معاك من- بالهداوه والادب. طيب لحظة البنت لحظة يعني. لحظة، لا تدخل بثوث، البنت لا تطلع قصات اسمعيني، اسمعيني، ولا اسمعيني. غلطت عليك ولا قالت اي كلمة. تقرب لك هي تقرب لك. الدم واحد، نحن بنات زايد، الدم واحد. طيب انتم ليش تدخلون مواضيع؟ لا إحنا لا لا نتكلم، لا ما ندري لا. اصلا وش جنسياتكم. بنت يعني انت سمعت صوتها؟ ما سمعت صوتها، تدخل قصات، تدخل بثوث، ليش طيب الغلط لحظة عليها؟ لحظة، انتم ليش الحين الغلط يعني عليها؟ ليش مهتمين بموضوع يعني ليه ما مثلا انا اذا تهاوشت مع واحد ثاني ليش ما تدافعون عنه؟ انا ما ادري، انا ما ادري. أنت ما المهم يعني تعرفينها بنت أصلاً. بلادي انا ما ارضى عليها. طيب انت ما تعرفينها ولا تدرين هي بنت بلادك. لا لا لا، ولا انا اعرفها، كيف ما تدري. اعرفها؟ بنت انا دعمتني إيه. وما فيني خير اذا انا ما ادافع عنها. يعني المطلوب وشو يعني؟ اعتذار. ما في اعتذار. ليش ما في؟ انت غلطت عشانها عليك، داعم. هي أنا ما قلت غلطت شيء. عليك، هي نقطة أنا ما قلت عصبة. شيء. هي أنا غلطت عليك يا ركن، قل لي بس ابى جواب، هي غلطت انا ما عليك. قلت شيء، انا سبيتها، سمعتني سبيتها. والله كلهم يقولون كذاب، انت سمعتي. البنت زعلانة، يعني بتزعل من الهوى من لا شيء. طيب لحظة، انت سمعتيني سبيتها، شتمتها، قلت لها شيء؟ توني يوم قلت لك اعتذر تقول لي بالجزمة، هي هاي مو اذا غلط. واحد يطالب مني اعتذار وانا ما سويت شيء بالجزمه، ليش لا اعتذر؟ لا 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 لا، ها مش اسلوب. طيب سؤال يعني، انت سمعتيني سبيتها؟ انا ما شفت، قلت لك امس مش موجودة، انا ما عرفت ما سبيتها، انا ما اذكر إلا إني اليوم. سبيتها. انت عرفتي اليوم وجيتي تدافعين صح ولا لا؟ علشان تهبشين الهبشه. لا انا ما اهبش هبشه. زي ما هبش جراح امس وهبش الثاني. انا ما ادور يا ابني، انا بروحي ادعم. طيب خشي جولة، يمكن خشي جولة يمكن ما اريد تجيك. ادخل لين انت تعتذر يا ركن، خلي الامور طيب طيبة، يمكن تجيك النفس عليك طيبة. لا ما اريد حد يجيني، ما اريد جولة، ما اريد حد يجيني ركن. انا امس داعمه مليونين ضدي، تدرين امس داعمه مليونين ضدي، ويمكن الله يرزقك، انت انسانه كويسة. ما اريد انا مش ما ادور. اقبل جولة. انا ادخل للتيك توك للوناسه. خلاص من حظ جراح، الحين نجيب جراح وخلي جراح يسترزق. يلا لا. يلا كذابين منافقين دجالين، ما سبيته ولا شتمته، قلت في واحد جاني بالخاص قال بدعمك اليوم، ما دعمني راح دعم الثاني، واتوقع 99% وانا ما ادري هي رجال والله مرة، بس هذا اللي قلته انا، بس هذا اللي قلته انا، ما سبيتها، ما قلت لها شيء. غبية. والله العظيم ما سبيت. إذا سمعتوني سبيتها امس يا اخوان. يعني معقولة كذا ما حد غلط عليها يا رجال، ما سبينا، اللي بيترزق يجي. في احد يبي يترزق يا عيال؟ ارح بسارية الجبل. خلاص قلبي علي. ارحب بسفير السعادة. بعدين مكبرين الموضوع، يعني إذا قلت فلان كلمك على الخاص معناته إنك قذفته؟ لا، كل الناس تكلم بعض على الخاص عادي. جاك هذا مزعجني، يحرقني حرق بعد، احرقني حرق. اهلا. مرحبا مليار، كيف الحال؟ والله شو اخبارك؟ على طول يعطيني جولة، على طول يرسل لي جولة. كيف حالك انت زين؟ تعال بن سيف. شو اخبارك؟ على طول ارسل. سر شربك لي عاشق عاشق. يا مرحبا مليار، علوم اخبار؟ ونعم يا عبد الله ونعم. اهلا يا مرحبا. علومك؟ تمام الحمد لله. يا مرحبا مليار والله. منصوري المنصوري مرحبا مليار يقول شو رايك بال style اليوم؟ خرا. الله العظيم ما تعرف شيء. فاتح لي جلابية من سدح بجلابيه. يا عدل انتشارات الريايل ما حد ياخذ يا رايك. حليلكم. ما غير راكبين هالسيارات يدورون الدعم. شو المشكلة نركب سياراتنا طال عمرك؟ خلاص اركب، روح لبيتك، الدنيا حر نار. ما يخصك، انا اجلس سيارتي، اجلس في بيتي، اجلس في coffee، ما يخصك. شوف يا الدعم اللي زي ما مرحبا اتفقنا يا بالسناب. الملك، يا ارحب مرحبا مليار. زي ما اتفقنا بالسناب، الدعم النص بالنص، okay؟ يلا الربع لا نخسر. مرحبا مليون زي ما والله مرحبا. اتفقنا. هذه بس- اول جولة يا اخوان وتونا فاتحين، ما نبى نخسر. زي ما اتفقنا شكرا يا بالسناب. الخوري، شكرا يا الخوري. نص بالنص، ها؟ شكرا يا الخوري، شكرا الخوري. الخوري طرش بوسات. مهم. دش مع محمد عقب، okay. اهلا وسهلا. جولة واحدة اخوان ولا جولتين نلعب وياه؟ هي الملكي، شفت كيف الملكي حركات؟ نعم حبيب، حبيب الملكي، حبيب الامير، يا الامير، welcome يا الامير. يا مرحبا مليار، يا مرحبا مليون، رمز الزمن. شوفوا يا رجال، شقوه شقوه يا رجال شقوه. شو التصميم؟ والله يدري أمس والله ما قصرت بنت شمه سوت تصميم. يا مرحبا هذا أكثر مليون. واحد استرزق أمس. لا نخسر هذه الجولة، تونا فاتحين وهذه اول جولة. يا ابوي وش تبغى؟ خلاص اسمع من اليمين واطلع من اليسار. يا مرحبا. من في عندك من الداعمين؟ والله طال عمرك عندي ناس وايدين ما شاء الله عليهم. امس توني استرزقت. فاتح هذه اول جولة. كفو كفو HBK. يا الربع لا نخسر، يا الربع لا نخسر. ارحب HBK. تخسر انت، تخسر انت، لو ما جت عمتك تخسر. والله العظيم انك امس شارد، قسما بالله شردت ما رمت تكمل الجولة، اسكت. كفو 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 كفو. صيحتك ما طلع الشمس، نعم انها صيحته. شرد البارحة. الجولة الاولى لعب، كفو الجولة كفو الثانية كفو. شرد. بعد ما دعمتها امس شرى ثوب جديد. مبروك مبروك. ما قصرت زي عادي، خل تدعم، ما يخصك، خلينا نشتري. عاشو شوف شوف كيف بفوز، شوف شوف عاشو عاشو. هاي هاي ريحة الغالي ريحة جميلة، عاشو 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 يا لسوين الشيخ. سلام الامير، سلام، ارحب يا امير، ارحب. هاي هاي اخلط يا الامير، اخلط. والله هذا مسكين يستاهل يا اخوان. عاشو عاشو عاشو. ارحب HBK. سلام الامير، سلام. عاشو عاشو عاشو. لا لا هو نفسه اللي يدعم امس. سلام الامير، سلام. ها سكتك الامير. هذا عمك يا ولد، عيب عليه. نعم هذا عمكم. او نعم، تاج على الراس طال عمرك. عاشو عادي، عادي. عاشو هاي عاشو عاشو. سلام الامير، سلام. اخلص يا عيال يا عيال، نفسه اللي امس. عاشو عاشو. يا مرحبا مليار والله. شكرا جزيلا والله يا الامير، ما قصرت، بيض الله وجهك. ترى في ناس تبي تترزق واجد غيرك، بسرعة خذ دورك. يلا يلا نفذ حكم انت. ايه لا تستوي شراد. ادري عليك تفوز علي. لا تستوي شراد، بنفوز غصب طال عمرك، بنفوز غصب. يا يا أمي حيدرة. خلاص روح روح. قومي آتاك. اسمع انت الامير موجود يبي يفوز. خلاص روح ماشي. نظر عيني. الامير موجود يبي يفوز، اسمع انت، اسمع. عليك غابات. الامير موجود يبي يفوز، اسمع. ما قصرت يا الامير، ما قصرت. بس ما يبال وايد، بس صار له يومين يصيح مسكين، يبى يفوز مو بقادر. مسكين. يا سلام يا ريان. سلام الامير، سلام. كفو يا عيال، كفو يا رجال. شكرا يا الامير، شكرا، بيض الله وجهك. ما يباله وايد والله ما. سلام الامير، سلام. ارحب يا الامير، ارحب ارحب يا الامير. سلام الامير، سلام. طيب سلام سلام الامير، قمنا في الحكم. شكرا يا الامير، شكرا. طيب سؤال. نعم. انا ترى جايبك علشان تترزق الله. يلا يلا، الحكم الاول، الحكم الاول. حكم. ما اعرف. اعتذار، قول انا اعتذر. طيب لحظة لحظة، اعتذر. لحظة. سؤال. اسمعني. سؤال. طيب هدي. اسمعني. يعني نفذ انت الحكم. لاقي واحد مثلي يدخل معك تحدي وانت نكره. اسمعني. اكلت حتى اسمعني. من عشب الحدائق. انا ما ابى اسمعك. اكلت من عشب الحدائق. اباك تنفذ حكم. والسلام يلا غيرك الامير. غيرك ما غيرك قصرت. في واجد، غيرك في واجد. يلا. قمنا في الحكم. صراحة والله ما توقعتهم ضعوف للدرجة هذه، والله العظيم يا عيال ما توقعتهم ضعوف للدرجة هذه يا اخوان، يا المساكين. عموما يا اخوان ماني جايبهم كذا يخربون الجولات، فهمت شلون؟ يخربون الجولات كذا. يا هلا ويا مرحبا فيكم. مسكين هذا ترى قبلت لانه مسكين والله العظيم. يا كثر اللي طالبيني. لا يا عقب جراح نزل له 200,000 امس. يا اخوان انتم تبي تفوزوني عليهم، نكسر عينهم اجيبهم. تبون تفوزوني عليهم نكسر عينهم اجيبهم، اما تخلوهم يفوزون يخسرون. ما هم اقوياء، هذا الامير ونفس مطلع الشمس واحد ترى. يا هلا ويا مرحبا فيكم. يا هلا فيكم والله. يا مرحبا. يا هلا فيكم والله يا اخوان. يا عيال عطونا ضربة بس تنعنش البث وبعدين نطقطق يا اخوان. بعدين نطقطق. اما سالفة اني اجيب هذولا، ارحب المدمر القطري، ارحب ارحب.